السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي بالفرنسي. اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على كونديدو لوبتيميزم. هذه الروايه اللي مقرره الناس ديال الباك وغيدوزوا فيها الناس ديال باك ليبر بالنسبه للجهوي ماده اللغه الفرنسيه. الوغ اول حاجه غادي نبدا بها هي الفيش ليكتور. شنو هي الفيش ليكتور؟ هي واحد الورقه تعريفيه لاي كتاب كنبغيو نقراوه، فيها بزاف ديال المعلومات من بيناتهم لو تيتر. الوغ لو تيتر هو كونديد او لوبتيميزم. ردوا البال مزيان، راه لو تيتر ماشي غير كونديد بوحدها وانما كونديد او لوبتيميزم. وملي تبغيو تكتبوا اي تيتر ردوا البال الماجيسكول. الوغ بالنسبه لكونديد خصكم تكتبوا سي ماجيسكول او ديال اوبتيميزم ماجيسكول. وبالنسبه للوتور اللي هو فولتير، حتى هاد فولتير غادي تكتبوها افيك في ماجيسكول. و لو جونغ ليتيرير اللي هو الجنس الادبي. الوغ الجنس الادبي ديال كونديد و لوبتيميزم سي ان كونت فيلوزوفيك اللي هو واحد الحجايه فلسفيه. وبالنسبه للروجيستر كنعنيو به شنو كيتير فيا الغموم اللي كنقراه، واش كيضحكني، واش كيبكيني، واش كنحس بالاستهزاء، واش كنحس بالسخريه الى اخره. الوغ كاينين 3 روجيستر هنا. عندنا الروجيستر رياليست اللي كنعنيو به ان الواقعيه، وعندنا ليرونيك اللي هو الاستهزاء، وعندنا ساتيريك السخريه. ودات بوبليكاسيون كنعنيو به اول مره تبوبلي لنا الكتاب اللي اون فيت السنه اللي هي 1759. وكاينين معلومات وحدين اخرين ثانويين بحال السيكل يعني 18. وعندنا معلومه واحده اخرى النومبر د شابيتر. الو عندنا 30 شابيتر 30 شابيتر. ثاني حاجه نهضروا عليها واللي هي البيوغرافي د لوتور. الوغ بالنسبه للبيوغرافي ديالو يعني الحياه ديال لوتور غادي نهضروا غير على سميتو، وقتاش تخلق وقتاش مات. Alors Voltaire, c'est François-Marie Arouet, c'est un écrivain et philosophe français né le 21 novembre 1794 au مات في 30 ماي 1778. Alors بالنسبه للبيبليوغرافي ديالو يعني شنو كتب لنا اوديب، كتب لا مور دو سيزار، وكتب لو ديسكور سور لوم. اي بيان سور عنده دوطر طرافو اللي ما يمكنناش نذكروهم كاملين، ذكرنا غير 3 يقدروا يطلبوهم في الامتحان. دونك خصكم تكونوا عارفين هاد 3. الا بغيتو تعرفوا اكثر ماشي مشكل، ولكن ليسونسيال تكونوا عارفين بعض الكتابات ديالو. حاجه اخرى واللي هي مهمه بزاف الكونتكست هيستوريك. ملي كنقولوا كونتكست هيستوريك كنهضروا على السياق التاريخي ديال هاد لوفر هادي. الوغ كنعنيو بالسياق التاريخي الاحداث التاريخيه اللي وقعات فاش كان الكتاب كيتكتب. شنو وقعنا؟ كانوا عندنا 3 ديال الاحداث. كان لي لوميير عصر الانوار في 18، وكانت لا غير دو 7 حرب 7 سنوات، وكان ترومبلمون دو تير دو ليسبون، كان الزلزال ديال هاد ليسبون. Alors قبل ما ندوزو للريزومي ديال شاك شابيتر غادي نهضروا على لي بيرسوناج برينسيپو. خاصنا نعرفوا لي بيرسوناج الاسماء ديالهم، وكذلك العلاقه ما بين هاد لي بيرسوناج، يعني شكون باين شكون ولد شكون حبيب شكون خال شكون، باش فاش نكونوا كنقراو نعرفوا الاحداث ونربطوا ما بيناتهم. الوغ لي تاندرتين ترونك هو لو بارون اي لا بارون بالعربيه، يعني الملك والملكه ديال اللي كانوا ساكنين في واحد القصر. غادي نعرفوا من بعد سميه القصر وفين كاين. عندنا كونديد لو لو فيس دو لا سور دو بارون، يعني اونتر بارونتيز ما بين قوسين يقدر يكون ولد اخت لو بارون، يعني اون ني با سور ما متاكدينش. اي لامون دو كينيغوند اللي هو العاشق او الحبيب ديال كينيغوند. شكون هي كينيغوند؟ الوغ كينيغوند هي البنت ديال البارون اي لا بارون. وعندنا بونغلوس اللي هو سي ان فيلوزوف اي سي لو بريسيبتور، بحال بغيتو تقولوا المدرب والمدرس والمربي ديال كونديد. وعندنا لا باكيت اللي هي سويفون دو لا بارون الخادمه في داك القصر. وعندنا دون ايساكا اللي هو جويف ترافيكون كي اشيت كينيغوند. غادي نعرفوا شنو دار هاد الجويف في لي زيفينمون اللي غادي نشرحوا شابيتر بار شابيتر. وعندنا دوطر بيرسوناج بيان سور سو سون دي بيرسوناج en fait secondaire ماشي principaux. alors ندوزو مباشرة للريزومي ونبداو بالشابيتر الاول يعني لو بروميي شابيتر. alors
القصه كتبدا لنا فين؟ كتبدا في واحد القصر ديال من ديال البارون دو تندرتينترونغ. الوغ هاد القصر سميتو تندرتينترونغ. فين كاين في فيستفالي، وهاد فيستفالي هي واحد المدينه كاينه في المانيا. اي سولوي سي يفي شكون هو هاد لو بارون؟ فين كيعيش مع مراته وبنته اللي عندها 17 سنه وولدو في داك القصر، ومعاهم كيعيش كونديد اللي هو واحد ان جون هوم او مور دو بلو دوس، يعني لي بلو دوس، واحد الشاب اللي الاخلاق ديالو طيبه. il serait le neveu du baron. alors يقدر يعني il serait هنا يستعمل الكونديسيونيل، peut-être يقدر يكون ولد خت لو بارون. et le précepteur Pangloss. هاد لو بريسيبتور سي ان فيلوزوف، واحد الانسان متفائل وكيشوف كل شيء زوين في الحياه، يعني ما عمره ما كان متشائم، بقى في القصه كامله متفائل. شنو غادي يوقع لنا؟ واحد النهار غادي يكتشف لو بارون اون ريلاسيون انتيم اونتر بنته اللي هي كونيغوند او كونديد، واثر هاد الشيء كامل غادي يجري على كونديد من القصر. الشابيتر الثاني من بعد ما جرى لو بارون على كونديد وخرج من القصر، تغوكريتا يعني تسجل، دخل في لاغمي بلغار في الجيش البلغاري وخاد معاه حروب بيان سور. في الشابيتر 3 كونديد اكتشف الفظاعه ديال الحرب، وشنو دار؟ هرب من داك الحرب ومشى لهولندا. تلاقى مع واحد جاك لانا بابتيست، واحد السيد اللي كيتصدق بزاف، تهلا فيه، سوانياه، عطاه ياكل بزاف ديال الحوايج، اي فوالا خدا عنده وتهلا فيه وداواه ايتترا ايتترا. الوغ في الشابيتر 4 كونديد تلاقى، يعني النهار اللي مور داك النهار اللي تلاقى مع جاك، تلاقى مع ان ميزيرابل كو. شكون هو؟ كو، فوالا ان ميزيرابل كو اللي هو واحد السعاي. alors il s'agit de Pangloss. مي فاش شافو ما عقلش عليه، ولكن هو راه بونغلوس الفيلوزوف اللي خلاه في القصر فاش مشى ولا المدرس ديالو. et ce dernier lui apprend que Cunégonde est morte. بونغلوس قال لكونديد باللي كونيغوند راها ماتت éventrée par les soldats bulgares، يعني مات بداك لي سولدا هادوك البلغاريين. et l'on est de même pour la baronne et le baron، حتى la baronne et le baron تا هما ماتوا في داك الحرب. et le philosophe est atteint d'une maladie vénérienne qui l'atteint de Paquette. alors هاد الفيلوزوف هذا تعادى بواحد المرض منقول جنسيا، يعني تنقلو من لا باكيت اللي قلنا هي الخادمه اللي كانت في القصر. la suivante du château, pardon. Et l'on est en train il est en train de mourir mais il reste optimiste. alors هاد بونغلوس هذا ميم في الساعه ديال الموت ديالو اللي كان كيموت فيها بداك المرض بقى متفائل. et malgré هاد المرض هذا كونديد le fait guérir à ses dépens avec l'aide de l'anabaptiste، avec l'aide ديال جاك حاولوا انهم يداويوه وتشافى من داك المرض. alors في شابيتر 5 هاد لي دو زامي إلانا بابتيست. ملي كنقولوا لي دو زامي كنهضروا على بونغلوس وعلى كونديد. امبارك alors ديما فاش تشوفوا لو فيرب امباركي عرفوا راه في البحر، يعني امبارك في البحر، يعني ماشي في الطريق في اليابسه ولكن في الماء. pour le Portugal مشاو للبرتغال. il affronte une terrible tempête يعني عاصفه qui projette Jacques par-dessus bord suite à une querelle avec un matelot. يعني السبب في هذا الغرق كان هو واحد العاصفه والتباز ديال كونديد مع واحد البحر. finalement le vaisseau s'entrouvre et Candide et Pangloss dérivent sur une planche jusqu'au rivage. خرجوا اليابسه et le matelot querelleur nage et sauvé aussi. تهوى داك البحر تصوفا. à peine sur terre ils subissent un terrible tremblement de terre. بحر وصلوا لليابسه جا واحد الزلزال. كونديد et Pangloss sont arrêtés par un membre de l'inquisition، يعني شدوهم يحققوا معاهم peut-être يعدموهم on va voir. alors chapitre numéro 6 il est fait un auto-da-fé pour empêcher les tremblements de terre. شنو غايديروا؟ غادي يحرقوا كونديد و بونغلوس باش يوقفوا، يعني داك الحكماء ديال داك المدينه باش يوقفوا الزلزال. les deux amis sont emprisonnés، يعني تحبسوا. Candide est fixé et Pangloss est pendu.
pendu ça veut dire معلقينو, et Candide se retrouve seul après un nouveau tremblement de terre. Mais يعني فاش كانوا حابسينهم وغادي يعتقلوا غادي يحرقوهم, جا واحد un autre tremblement de terre, جا واحد زلزال واحد اخر, alors qu'il est désespéré يعني فقد الامل. Il rencontre une vieille qui lui demande de la suivre. تما تلاقى يعني القراسو ديجا القراسو بوحديتو يعني ما بقاش كيشوف بونغلوس فاش جا داك الزنزال ما بقاش كيشوف بونغلوس وجات عنده واحد اون في كي لوي دوموند دو لا سويفر طلبات منه باش يتبعها يعني يمشي معاها. Alors chapitre numéro 7, la vieille soigne Candide et lui amène Cunégonde. يعني سوانيت له الجرح ديالو وجابت له كونيغوند. il s'en fout de joie, alors فرحوا بحال حماقوا بالفرحة. il se raconte ce qui leur est arrivé. شنو قالهم يعني بداو كيعاودوا لبعضياتهم شنو قالهم من بعد ما تفرقوا في القصر, شنو قال لكل واحد فيهم من احداث. Alors, chapitre 8, Cunégonde raconte son histoire. هنا غتعاود القصة ديالها. Il n'a été que blessé, puis fait prisonnière par un capitaine bulgare. هي غير تجرحات يعني ماشي تقتلات وتحبست من طرف واحد الكابيتان بلغار. puis l'homme laissé la vendée يعني بحال شبع منها وباعها لواحد الجويف. هاد الجويف هذا مازال ما عرفناش سميتو. Alors, il se retrouve finalement partagé entre le grand inquisiteur et le juif. يعني لقات راسها il est partagé بحال تقسمات ما بيناتهم يعني كل مرة خصها تمشي عند واحد, مرة تمشي عند الانكيزيتور يعني المحقق, مرة تمشي عند لو جويف en fonction des jours حسب الأيام الأسبوع. alors qu'il est invité à l'autodafé il reconnaît Pangloss وتا هي كانت يعني معروضة لداك l'autodafé et شافت ولا تعرفت على Pangloss. alors chapitre 9, هاد لو جويف غادي نكتشفوا بلي لو برينون ديالو هو إساكار se présente pour profiter de Cunégonde يعني جا باش يبروفيتي فيها. et Candide le tue قتلو. il poignarde aussi le grand inquisiteur ou يعني poignarde peut-être شنق هذاك l'inquisiteur المحقق. Candide, Cunégonde et la vieille s'enfuient. هربوا بثلاثة بهم هربوا. Alors les trois complices voyagent jusqu'au port de Cadiz. هاد les trois complices هادو هاد ثلاثة ديال اللي داروا هاد الجريمة ولا هذا سافروا jusqu'au port de Cadiz. مشاو لقاديس لواحد المدينة كاينة في اسبانيا. ils sont dans une grande détresse et sans argent يعني لقاو راسهم بلا فلوس. ils embarquent pour l'Amérique du Sud. مشاو لأمريكا الجنوبية. alors chapitre 11 la vie غادي تعاود لنا القصة ديال حياتها. اولا كانت فيونسي ديال من ديال واحد الامير كي رابيدمون امبوزوني بار اون انسين ميتريس يعني اللي سمماتو لونسين ميتريس ديالو الحبيبه ديالو القديمه. افيك سا مير اي لومبارك. شكون هي افيك سا مير يعني هي امها لا في امها. اي لومبارك سور اون غالير او ils sont dépouillés et violés. امباركي قلنا امباركي يعني في البحر مشاو في واحد الباخره اي و ils sont dépouillés يعني تحيد لهم كاع داكشي المؤونه ديالهم اي فيولي بتغتصبوا. بوي il est fait esclave au Maroc ولات امه يعني المؤنث ديال العبد avec sa mère فين في المغرب. alors chapitre 12 هاد لا في هادي غادي تلقى راسها اوسي dans une grande détresse يعني في الفقر وفي يعني ما كتعرف حتى شي واحد ايتترا. il rencontre un eunuque. alors هنايا eunuque شنو كنعنيو بها؟ كنعنيو بها الراجل اللي كنحيدوا له الخصيات ديالو. علاش؟ باش en fait باش اللي كيكونوا ديجا كيكونوا هما عبيد في القصر باش ما يتقربوش من الحريم اي اوسي يعني ما يولدوش. كي بارل سا لونغ. alors هاد لوم هذا il parle اللغة ديالها et كان كيواسيها. il doit rentrer avec après avoir accompli une mission politique. قال لها بلي غادي نرجع من الانسان لواحد المهمة سياسية. il lui propose de la ramener. قال لها غادي ناخذك معايا mais il ne tient pas son engagement يعني ما بقاش في كلمته. il la conduit à Alger. ملي كنقولوا هنا ألجي كنعنيو المدينة العاصمة الجزائرية اللي هي الجزائر. و إلا فون وباعها تما. شنو كان في الجزائر داك الساعة؟ كان لا بيست كان الطاعون se propage partout. alors presque tout le monde périt. تقريبا كل شي مات mais ils l'ont réchappé. هي ما ماتش يعني تنقذت. il est ensuite racheté et mené à Tunis. alors عاوتاني ولات تشرات وداوها لتونس. عاوتاني العاصمة التونسية هي مدينة تونس. et dans d'autres grandes
villes du monde. يعني مشات من مدينة لمدينة في العالم كامل، تقريبا دارت العالم كامل. Après d'autres mésaventures, elle devient servante et continue de parcourir le monde. Alors ملي كنقولوا ميزافونتور ما كنعنيوش بها افونتور زوينه، كنعنيو بها افونتور مي فيها بزاف ديال المعاناه، بزاف ديال المأساة. هنا كنقولوا لي ميزافونتور. Alors في chapitre 13 ils arrivent à Buenos Aires. Alors Buenos Aires هي مدينه كاينه في الارجنتين، يعني في امريكا الجنوبيه. ils rendent visite au gouverneur qui tombe amoureux de Cunégonde. يعني هذاك الغوفرنور بحال قلتو الحاكم ديال هذه المدينه هذه وقع في الحب ديال كونيغوند. alors في chapitre 14 كونديت سمع لي كونساي ديال سون فالي كاكومبو وتخلى على كونيغوند pour aller faire la guerre pour les jésuites. مشى يدير الحرب مع اليسوعيين. il retrouve le frère de Cunégonde, il est devenu commandant. alors ولا لقى الاخ ديال كونيغوند اللي رجع كوماندو. chapitre 15 Candide قتل le frère de Cunégonde. ce dernier ne supporte pas l'idée que le jeune homme veuille épouser sa sœur. يعني الاخ ديال كونيغوند ما دخلتلوش في راسو ان كانديد يتزوج بختو، لانه ما بغاوش شي واحد يكون من يعني يكون لاباس عليه، يكون بحالهم، يكون من العائله المالكه اللي يتزوج بهاد الاخت ديالو. اي من بعد ما قتل كانديد لو فرير دو كونيغوند هربوا هو وكاكومبو. chapitre 16 هاد Candide, alors que les deux hommes prennent la direction du nord, مشاو الشمال, Candide au Cacombo et se retrouve dans une belle prairie. alors لقاو راسهم في واحد المرعى زوين. là il assiste à une scène surprenante. شافوا واحد لا scène مدهشه. deux femmes sont poursuivies par des singes. يعني واحد les deux femmes تبعين بواحد يعني تابعينهم deux singes au poussant de drôles de cris et qui روتو واحد les cris drôles. Candide croyant qu'ils sont en danger ظن ان داك les deux filles انهم en danger يعني راهم في خطر. arme son fusil et tue les deux animaux. يعني بحال عمر داك الفوزيل ديالو et قتل les deux animaux. Cacombo lui apprend qu'il vient d'abattre les deux amants des jeunes filles. يعني قال له راه انت قتلتي les deux amants يعني بحال قلتي لي زامورو ديال هاد لي جون في هادو. les oreillons ce sont des habitants du pays. alors هاد les oreillons هما les habitants ديال داك البي اللي مشاو لها هما. les ligotes ربطوهم et compte les dévorer وقالوا انهم غادي ياكلوهم. et Cacombo prend la parole et les oreillons trouvent son discours très raisonnable. alors بدا كيهضر معاهم ولقاو بان الحديث ديالو يعني محق، لقاو انه محق. ils gardent la vie sauve et reprennent la route. donc ما قتلوهمش ولاو مشاو نقضوا راسهم ومشاو. alors من بعد ما مشاو من عند هادوك اللي كانوا رابطينهم من عند هاد لي زوغايو. chapitre 17 كونديد و سون فالي اللي هو كاكومبو وصلوا لواحد البلاد بي سميتها ليل دورادو. ils y découvrent des richesses extraordinaires. يعني لقاو واحد الثراء هائل فهاد البلاد هادي اللي مشاو لها. alors ملي وصلوا لهاد البلاد هادي تلاقاو مع واحد الراجل كبير اللي عاود لهم على لي كوتوم، على العادات التقاليد ديال هاد ليل دورادو. و بيان سور هاد ليل دورادو هادي هو واحد لو ليو وي كاين في القصه مي هو الي فابولو الي ايماجينير لان فيه الطيور من الذهب، فيه التراب ذهب، البيبان ذهب، يعني كلشي ذهب. يعني هما اكتشفوا واحد لابوندونس الوفره ديال هاد الذهب وهاد لا ريشيس extraordinaire اللي كاينه في هاد البلاد. il passe un mois dans ces lieux دوزو تما شهر puis repartent à la recherche de Cunégonde chargée des présents. يعني مشاو يقلبوا على كونيغوند ولكن داو معاهم بزاف ديال الثروه، يعني داو الثروه من هاد البلاد هادي. وهاد الثروه غادي نشوفوا في الاحداث اللي جايه، غادي نشوفوا بان هاد الثروه اللي خداها من لي دوغادو غادي تنفعوا في بزاف د الحوايج، غادي تفكروا بزاف ديال المشاكل الكونديد. alors chapitre 17 les deux hommes se dirigent vers
لا غيان. alors les deux hommes كنعنيو بهم ككومبو او كونديد فين مشاو لا غيان. لا غيان هي واحد الارض تابعه لفرنسا ولكن موجوده على التراب ديال امريكا الجنوبيه. en route il rencontre un nègre. تلقى واحد العبد de Suriname اللي هي عاوتاني منطقه كاينه حتى هي في امريكا الجنوبية. alors qu'il cherche à prendre un bateau qui se dirige vers Buenos Aires. alors بغاو يمشيو لبيونيس ايرس كيقلبوا على باطو. ils apprennent par un patron de vaisseau. alors يعني قال لهم داك واحد لو باترون ديال واحد الزورق que Cunégonde est une des maîtresses en fait favorites de Monsignor. قال لهم بلي راه كاينه في بيونيس ايرس. et Condé a l'idée d'envoyer Cacambo racheter Cunégonde. يعني جاتو فكرة أنه يصيفطو يولي يجيبها يشريها ويجيبها. il quitte donc son maître et le patron qui comprend que Candide a beaucoup. alors ملي عرف هاد le patron ملي Candide عنده بزاف ديال الفلوس lui on demande une grosse somme pour le transporter et quitte la rive sans lui. alors قال له عطاني بزاف ديال الفلوس بحال نصب عليه وما خداش ما داش. le juge à qui il s'adresse pour obtenir réparation lui en soutire encore. même حتى le juge اللي مشى يدعيلو داك le patron حتى هو ما عطاهش حقه. et finalement Candide se mit à la recherche d'un honnête homme qui ferait le voyage avec lui et il rencontre un savant Martin. alors من بعد ما قلب على شي راجل اللي يكون حكيم اللي يكون معقول اللي سافر معاه finalement لقى واحد مارتن. alors هنا هاد مارتن سي un nouveau personnage اللي هو واحد لو سافون سميتو مارتن. chapitre 20 Toudou s'embarque pour Bordeaux. En mer, il assiste au naufrage du patron qui avait volé Candide. alors Toudou هنا كنعنيو بهم Martin et Candide مشاو لبوردو. alors Bordeaux c'est une ville en France. هي واحد المدينة ساحلية وفي البحر. يعني تابعوا شافوا الغرق ديال داك لو باترون كي افي فولي كونديد. هذاك مول الزورق اللي نصب على كونديد شافوه كيغرق في البحر. alors chapitre 21 les deux complices approchent des côtes françaises. اللي هما كونديد او مارتون بداو كيقتربوا من فرنسا من لي كوت فرانسيز. chapitre 22 Candide reste peu de temps à Bordeaux car il décide d'aller à Paris. alors Candide بقى شويه ديال الوقت فين في بوردو حيتاش كان باغي يمشي لباريس. il y attrape une maladie dont il finit par guérir. يعني مرض ولكن برا. il profite de la vie parisienne. يعني استمتع بالحياة باريس الباريسية لأن مدينة باريس هي مدينة الأنوار آنذاك. ديجا رحنا في أوني زعما في 18 سيكل عصر الأنوار. يعني كانت باريس في الأوج ديالها كانت هي العاصمة ديال أوروبا إلا بغينا نقولو. il assiste à un spectacle et Candide y est mené chez une dame de qualité pour un repas. alors حضر واحد spectacle ومشى ياكل مع واحد une dame et Candide fait des infidélités à Cunégonde. يعني خان Cunégonde. puis les deux hommes sont victimes d'une arrestation. هاد مارتن او كونديد توقفوا عاوتاني لان كان مشتبه فيهم. ce sont des étrangers مشتبه فيهم. il s'agit du résultat d'une manipulation d'un habit rencontré chez la dame de qualité grâce à quelques diamants. لان كما قلنا ملي الدو غادو جاب معاه الفلوس دونك هاد الفلوس هادو غادي ينفعو باش يحل مشاكله. عطالهم quelques diamants. il retrouve la liberté et décide de partir. وقرر باش ينطلق عاوتاني يمشي لمدينه اخرى. alors chapitre 23 embarquement vers l'Angleterre. مشاو l'Angleterre l'Inglaterre. l'amiral Ben est fuselé alors qu'ils sont à Portsmouth. à Portsmouth oui. et ils prennent la route de Venise. alors فينيس هي البندقية اللي هي مدينة كاينة في إيطاليا. دونك إلا لاحظتوا معايا لي بيرسوناج هما كاينين فواحد الحركة مستمرة. يعني ما كيبقاوش بلاصة وحدة كيسافروا كيمشيو. هو ماشي سفر هو يعني يسون ايغي بحال التشرد. يعني ما عندهمش واحد ما كيقرروش يعني فين غيمشيو. يعني غير ماشيين كل مرة كنلقاو راسنا في ليو كنلقاو راسنا في منطقة كنلقاو راسنا vous voyez donc كاين هنا واحد كاينين لي ليو بزاف وكل مره كنلقاو راسنا في مكان
مختلف. يعني بتاتر هاد الغومون هذا بحال داز يعني القصه تحكت في العالم كامل تقريبا. Alors, chapitre 24, à Vinis, yani mazalin fil bondokia, Candide dresse son nouvelle de Cacombo, mais il retrouve Paquette et celle-ci lui raconte ses aventures malheureuses. Il rencontre le frère Giroflé. Alors في البندقيه يعني الكونديد بقى ما عنده حتى شي خبر على كاكومبو، مي شكون لقى باكيت اللي هي الخادمه اللي كانت في القصر. اي سيلسي لوي راكونت عاودت له لي زافونتير ديالها الحزينه. il rencontre le frère Giroflé. le frère Giroflé c'est le frère ديال هاد الباكيت هادي. Chapitre 25, Candide a une entrevue avec un sénateur désabusé, le Vénitien Pococurante. Alors, هنايا تلاقى مع واحد السيناتور اللي هنايا فينيسيان كنعنيو بها من فينيس، يعني الاصل ديالو من البندقيه. Et في chapitre 26, Candide retrouve Cacombo et dîne avec ses rois déchus. Alors تلاقى Candide مع كاكومبو وتعشاو مع 6 ديال الملوك ديشي. الوغ هاد الملوك كاملين كلهم فقدوا الامارات ديالهم والممالك ديالهم. شابيتر 27 كونديد باغ بور كونستانتينوبل اللي هي القسطنطينيه اللي هي اسطنبول دابا. au bord de la galère il retrouve Pangloss et le frère de Cunégonde. يعني في داك الباخره لقى Pangloss et le frère de Cunégonde. الوغ الا لاحظتوا هنايا الشخصيات كيموتوا كيسحبنا راهم ماتوا ولكن كيوليو يعاود يبانوا. يعني بونغلوس ماشي اول واحد، يعني ديجا كنظن بان راها كينيغوند ماتت ولا تلقاها هي. عاوتاني بونغلوس ظن انه مات فاش كان غادي يتحرق. عاوتاني لقاه الي انكور فيفون. و كينيغوند لو فرير دو كونيغوند اللي ظن انه قتلو وهو مازال. دونك الشخصيات واخا كيموتوا كيوليو عاوتاني كنلقاوهم يعني ما ماتوش. Chapitre 28, le frère de Cunégonde et Pangloss font le récit de leur mésaventure. Alors ملي تلاقاو معاهم هاد لو فرير دو كونيغوند و بونغلوس بداو كيعاودوا الريسي ديال لي ميزافونتور. كيما قلت في الاول ميزافونتور كنعنيو بها لي زافونتور اللي ما كيكونوش فيهم حوايج مزيانين، يعني كيكونوا فيهم معاناه، كيكونوا فيهم مأساة، كيكونوا فيهم احداث يعني حزينه. هادو كنسميوهم لي ميزافونتور. Alors في الفصل 29 Candide et Cunégonde se retrouvent. Cunégonde est accompagnée de la vie. Alors ولاو تلاقاو فين في داك المدينه هذيك اللي en fait Constantinople اللي هي القسطنطينيه. تلاقى Candide et Cunégonde se retrouvent يعني ولاو تلاقاو. et في le dernier chapitre اللي هو chapitre 30 Candide et Cunégonde se marient même si Candide n'en a plus envie. الوغ علاش دونك تزوجوا ولكن كونديد يعني ما كانش عنده رغبه فيها. علاش؟ لان في الشابيتر الا قريتو في الكتاب غادي تلقاو باللي كونيغوند في التالي ديال القصه ولات خايبه، ولات يعني ما بقاتش كيما كانت في الديبي. لو فرير دو كونيغوند اي renvoyé à Rome. Le frère ديال كونيغوند ولا لروما. et Candide achète une miterre شرا واحد المزرعه. il faut cultiver notre jardin. alors هاد الجمله التاليه هي باش كيسالي، هي باش كتسالي القصه. alors هنا ما كيعنيوش بها دونك il faut cultiver notre jardin، كيعنيو بها بان الانسان ما تخلقش للراحه ولا انه يستمتع بالحياه هكذا ما يدير حتى شي حاجه، مي pour travailler. donc il faut toujours travailler، il faut cultiver notre jardin، il faut travailler في هاد الحياه كامله اللي حنا كنعيشوها. دونك خصنا نخدموا. هذا هو المغزى من هاد لا فراز التاليه. دونك ساليت الفيديو ديالي. دونك الفيديو هنايا سالا. نتمنى تكونوا استفدتوا ولو غير شويه، ونتمنى لكم حظ موفق، نتمنى لكم نجاح كاملين. الى عندكم شي سؤال ولا شي استفسار ولا شي درس ما فاهمينوش ولا شي حاجه خليوها لي في الكومونتير نشرحها لكم تو دو سويت.